السلام عليكم. نعتذر على التعطيله ونبداو بسم الله وعلى بركه الله. دوينا في اخر فيديو ديال سلسله الاتصال على الاتصال في نقطه. الا ما كنتيش عارف فالمجال ما هو الا واحد المجموعه لا نهائيه ديال النقاط مستفين حدا بعضياتهم. فباش تدرس الاتصال ديال شي داله في شي مجال تيخصك تدرس الاتصال ديالها في كاع النقاط اللي تيكونوا داك المجال. يعني بقيتي من هنايا تيتقضى عمرك. لا غير تنضحك معاك تقدر تسالي بكري. كاينين واحد النوع ديال الدوال سميتهم الدوال الاعتياديه واللي دائما تيكونوا متصلين على المجالات ديالهم. ناخذ مثلا واحد على اكس واللي هي دائما متصله على مجموعه التعريف ديالها ار نجمه، ونحاولوا ندرسوا الاتصال ديالها على مجالات نختاروهم حنايا. المهم كاينين ثلاثه انواع المجالات: المجال المفتوح مغلق ولا نص مفتوح نص مغلق. نبداو بالمجال المفتوح مثلا 0 و4. هذه الداله بما انها متصله على ار نجمه وحنا عارفين ان المجال المفتوح 0 و4 هو جزء من المجموعه ار نجمه، فحتى واحد على اكس غتكون متصله على 0 و4. سهله ياك؟ ولكن الا خدينا هذه المره المجال المغلق 0 و4 باش نقول ان شي داله متصله على واحد المجال مغلق تيخص اولا نبين انها متصله على ذاك المجال وهو مفتوح، ثانيا نبين انها متصله في الحد ديال ذاك المجال على اليمين، وثالثا نبين انها متصله في الحد ديال ذاك المجال اللي على اليسار. في هذه الحاله المجال 0 و4 وهو مفتوح هو 0 و4 مفتوح، وديجا بينا انها متصله على هذا المجال عاد دابا النيت. ثانيا نبينوا انها متصله في الحد اللي على اليمين واللي هو في هذه الحاله 4. كي ندير غنطبق قاعده الاتصال في نقطه. الليميت ديال الداله منين اكس تتقرب ب 4 خص تكون كتساوي اف ديال 4، ولكن حظي هنايا منين تندير الليميت فهنايا تندرس النهايه على اليمين واليسار، ولكن اليمين ديال 4 ما داخلش في المجال ديالنا، دونك غنخدم غير في اليسار ديال 4 وغيخصني نحسب غير الليميت ديال الداله منين اكس تتقرب ل 4 على اليسار ونشوف واش كتساوي اف ديال 4. وفي هذه الحاله بجوج كيساويو 1 على 4، وهذا تعني ان الداله متصله في الحد 4. بقى لحد 0 غندير نفس القضيه وغنرد البال انني نخدم غير في اليمين ديال 0 لحقاش اليسار ديال 0 ما معرفش المجال ديالنا. دونك الليميت ديال الداله منين اكس تقرب ل 0 على اليمين، الليميت ديال الداله منين اكس يقرب ل 0 على اليمين كيساوي زائد ما لا نهايه. اف ديال 0 ما كايناش في الماط، ما يمكنش ندير 1 على 0، وبالتالي فالنهايه على اليمين ديال 0 غير منتهيه زائد الداله اصلا ما معرفاش في الزيرو، وبالتالي فالداله 1 على اكس غير متصله في المجال المغلق 0 و4. ولكن الا خدينا المجال المفتوح في 0 والمغلق في 4 فالداله متصله عليه لحقاش خرجنا الزيرو من المجال، و4 ديجا لقينا ان الداله متصله فيها، وبالتالي فالداله متصله على هذا المجال. هذا الشيء اللي درناه هنايا تقدر تطبقوا على اي داله اخرى وعلى اي مجال. الا تلفتي حبس الفيديو وعاود، ولا زدتي تلفتي صيفطنا ميساج في الايميل ديالنا، راه تنحاولوا نجاوبوا ما امكن. وما تنساش تشترك في القناه لتشجيع المحتوى النافع، وتتابعنا في الكونت ديال تيك توك وفي لاباج ديال الفيسبوك اللي عاد حليناها هذه السيمانه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.